ما في يعني احنا اكيد ان النصر انه بيهاجم الشوط الثاني ما عنده شيء يخسره. الحمد لله احنا قدرنا نستغل فرصه وسجلنا هدف. بعدها يمكن ما حصل فيه تركيز ولا كان بالامكان ان نطلع اكثر من هدف. بعيدا عن مباراة اليوم، هل الظروف الإدارية التي تجري الآن تؤثر على نادي الوحدة؟ ما يحدث من غياب رئيس أو حتى تأجيل لأكثر من جمعية عمومية؟ شوف أكيد بتأثر، بس احنا كلاعبين احنا يعني زي الأمور هذه الواجب إن ما نهتم فيها، يعني هذه أمور إدارية خاصة، احنا اللي علينا نأديه في الملعب، والأمور الثانية يعني لها ناس. طعم أول فوز والله له حلاوة بشكل كبير. شكرا مرجع اليامي. عبد الرحمن الحين تفضل. شكرا لك زميلي عبد الله. الجانب الاستاذ عبد المعطي كعكي، بالتاكيد اول انتصار. لعلنا ايضا نراقب ايضا اللقطه مع مخرجنا في خروج لاعبي فريق نادي النصر من ارضيه الميدان، وهذا الاستهجان الذي اشار لاعب فريق نادي النصر يبدو لنظير هذه النتيجه. استاذ عبد المعطي، تلحق اول خساره في نادي النصر، نقول الصحوه لم تبدا في ديسمبر القادم ولكنها بدات من اليوم. اول شيء طبعا الحمد لله على الفوز وعلى الثلاث النقاط. اول خساره لنادي النصر، اول فوز لنادي الوحده الحقيقه، فالحمد لله على الفوز. الفريق مر بظروف صعبه، كان عندنا غيابات المباراه اللي فاتت، اصابات، وقف. الفريق الان اليوم بدا 2 يرجعوا من الغايبين، ولسه باقي في غيابات.